ابطال ميز رانر اللي كيديروا في الجزء الاول هو اللي كيديروا في الجزء الثاني هو اللي كيعاودوه في الجزء الثالث، وهذا الشيء كيفكرني بجوج شخصيات فقط، بينكي وبراين. You can save your friends, or you can save us all. أحداث فيلم ميز رانر ديتكيو كيبدا مع محاولة توماس والفريق ديالو من الجلادياتورز إنقاذ صديقهم منه اللي تم احتجازه ديالو في الجزء السابق من طرف شركة ويكيد في محاولة لاستغلال الدماء ديالو لصنع مضاد حيوي أو علاج الفيروس فلاير القاتل. الخطة كتفشل وكيتم النقل منه إلى مدينة أكثر تحصينا، وهناك يبدأ توماس والفريق ديالو في محاولة لاقتحام هذه المدينة المحصنة وإنقاذ صديقهم. فماذا سيحصل؟ فيلم ديتكيور هو الجزء الثالث في سلسلة ميز رانر والأخير أيضا، ومقتبس عن سلسلة رواية ديتكيور للكاتب ديالها جيمس دوشنر. وسلسلة ميز رانر في العموم كتصنف ضمن خانة ما يسمى بأفلام اليونغ أدلتس أو الشباب الراشدين، واللي ولات عندها قاعدة جماهيرية كبيرة ولاقت نجاح كبير. وهناك أمثلة أخرى بحال مثلا سلسلة هانجر جيمز. مخرج الفيلم هو إسبول نجح في العبور بالفيلم إلى بر الأمان، خصوصا أن الفيلم واجهته مجموعة من الإكراهات ساهمت في التأخير ديالو، كان بينها مثلا إصابة الممثل وبطل الفيلم ديان أوبراين بكسر أثناء تأديته لأحد المشاهد، مما اضطر أن الفيلم تأجل 6 أشهر. لكن مع كل هذا التأخير المخرج ديالنا ويسبول نجح في الخروج بفيلم رائع وممتع، ولكن مع ذلك لا يعتبر أقوى أجزاء السلسلة، بحيث أنه نجح في تفادي مجموعة من الأخطاء اللي كانت في الأجزاء السابقة، مثلا منها ضعف المشاهد القتالية وأيضا سوء تصويرها في بعض الزوايا، أيضا تحسين المؤثرات البصرية باش نخرجوا في النهاية بفيلم ذو تجربة مشاهدة رائعة. الفيلم في البناء ديالو اعتمد على حبكة بسيطة وواضحة، لكنه بالأساس اعتمد على جانب المغامرة والإثارة، بحيث أنه نوعا ما أهمل الغاز كبير وأيضا ضيق في المكان نوعا ما. لكن الجزء الثاني تميز بعدد الفصول ديالو وأيضا تعمق الشخصيات أكثر، بحيث ساهم لنا أننا نعرفوها ونفهموها مزيان. وبالحديث على الشخصيات فغادي نركز أولا على شخصية توماس اللي أداها ديلان أوبراين، واللي أداها بشكل رائع وكيأكد مرة أخرى أنه هو الشخص والممثل الأنسب لهذه الشخصية. ثاني شخصية نيوت واللي أداها توماس برودوي سانكستر، وأني قلت سميتو في أول مرة بلا ما نخطأ فهذا يعد إنجاز. توماس أو شخصية نيوت رجعت للانتعاش والظهور مرة أخرى بقوة في الجزء الثالث، بعد أن كانت تراجعت بشكل كبير في الجزء الثاني لصالح شخصية مينو اللي كان عنده ظهور متميز في الجزء الثاني، لكن في الجزء الثالث الدور ديالو تراجع، ولكن هذا الشيء مفهوم طبعا. آخر نقطة نهضروا عليها هي المشاكل أو العيوب اللي نعانى منها الفيلم. في وجهة نظري أنا كان المشكل الأساسي هو السيناريو، كان ضعيف بشكل كبير. فمثلا بالنسبة للألغاز اللي كيواجهوها الأبطال ديالنا الجلادياتورز فكانت أقل إثارة وأقل صعوبة من الأجزاء السابقة، وأيضا كان الحل ديالها أو الحلول في المجمل كانت إلى حد ما غبية. لكن طبعا هذا كما ذكرنا من قبل تم التعويض ديالو بالتركيز بشكل كبير على جانب الأكشن والإثارة. مشكل آخر هو طول زمن الفيلم، بحيث أنه وصل لجزء 27 دقيقة، وهذا اللي خلى المشاهد يوقع في نوع الملل، لأن المشاهد كتولي متكررة نوعا ما وكتولي من السهل أنك تتوقعها. إذا كخلاصة عامة ففيلم ميز رانر ديتكيور كان متميز بشكل كبير رائع، أيضا كان الأفضل من ناحية التصوير والإخراج، لكن مع ذلك لا يتفوق على الأجزاء السابقة. تقييمي الفيلم ميز رانر ديتكيور هو 6/10. كان هذا بكل شيء بالنسبة لحلقة اليوم. ما تنسوا تشاركونا برأيكم حول أفضل جزء بالنسبة لكم في سلسلة ميز رانر. لايك، شير، سبسكرايب، ونشوفكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. سلام.